عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ اتخضيتي؟ النهارده جايبه لكم وصفة جميلة. احنا يعني الناس معظم الناس بتقولك ايه، لا دي غالية، دي هنشتريها منين، دي هنعملها منين، الكلام ده. المهم هنعمل النهارده خلطة اللي هي كريمة الطبخ. تعمليها في البيت. مكوناتها ايه؟ هما كوبايتين لبن. لو عايزه تزودي يبقى زودي على اساس الكوبايتين، شوفي مقدار الباقي الحاجه وزودي على الكوبايتين لبن. كوبايتين لبن ونص كوبايه قشطه بنفس الكوبايه اللي احنا عايرنا بيها اللبن، تمام. ومعلقتين نشا ومعلقتين دقيق وحبه ملح. اول حاجه هنعملها ان احنا هنحط حبه الملح، رشه الملح كده هنا الاول، وهنحط معلقتين النشا، واحدة اهي واحدة اهي، تمام. وهنحط الدقيق. تقلبي كل ده في الاول لوحده من غير النار اهي، تمام. ونبدأ ان احنا لو عايزة تحطيها في الخلاط ماشي، عايزة تقلبيها انتي زي ما انا بقلبها كده يبقى الافضل ليكي اعمليه. اهم حاجة ان كله يتمازج مع بعضه وما يبقاش فيه حاجة مكلكعة، دي اهم حاجة. ومن ضمن برضو المقادير معلقة زبدة كبيرة، يعني معلقة اكل زبدة كبيرة حلوة، تمام كده. كله اختلط مع بعضه. تعالوا بقى على النار، ونيجي هنا بقى على النار وتفضلي تقلبي قلبي قلبي حلو كده. النار يعني ايه، مش عالية ولا واطية، عادية. قلبي لحد ما يتماسك. بس اهم حاجة ما تسيبيش الحلة وتقولي ايه اروح اشرب كوباية بيبسي، اروح اكل اي حاجة. لا، اقفي كده، وقفي على الحلة عشان تقلبي والنشا ما يتمسكش في بعضه، تمام. هنا وانا بقلب برضو هروح حاطه بقى معلقة الزبدة هنا، تمام. وبرضو هستمر في التقليب. يا مهون هون هون، افضلي قلبي وقولي يا مهون هون على طول، ومروح بيتك يا غريب. افضلي سلي نفسك كده عشان ما تتضايقيش وتقلبي الحله في الحاجات كلها. سلي نفسك حبيبتي. اهي بصي بدات تتقل معايا اهي شويه، هفضل اقلب واقول يا مهون. هنا بقى بدات تتقل اهي، فانا على نار خفيفه بقى هاديه شويه كمان. هبدا احط نص كوبايه القشطه، بس لازم تكون النار بقى في الحته دي بقى هاديه وتغني يا مهون اكتر بقى، يعني عارفه تجيبي كده يا مهون من القلب، تمام. لازم اوعي تزهقي، اوعي تزهقي. اهو هنبدأ بقى ان احنا ايه، نقلب الكريمة كلها. حاجة ممكن انت تعمليها في البيت وتبقى يعني ايه متوفرة عندك، وبرضو مش زي اللي بره، وتبقى كمية حلوة اهي. ابدأ ادوب لان في واحدة هي عمالة تجري مني اهي. يلا ابدأ ادوبها كلها. يبقى احنا كده تفضلي تقلبي في الدقيق والنشا بره الاول والملح، وبعد كده وهي في نص التقليب تروحي حاطه انا عايزاكي تشوفي اهي، تروحي حاطه حتى يا بطه ايه، تحطي الزبده. وبعد الزبده وبعد ما يبدأ يتماسك بقى القوام كله مع بعضه، نبدأ ان احنا نحط القشطة بتاعتنا اهي، وتقلبي برضو وتغني يا مهون. كل ده لازم على نار هادية. اهم حاجة بقى مرحلة القشطة دي على نار هادية. وبرضو تفضلي تقلبي. انتي النهاردة هتشتغلي او يوم ما هتعملي الوصفة دي هتشتغلي خلاط،
بصي بدأت تتماسك ازاي وتبقى شبه كريمة الطبخ. شايفة الجمال والحلاوة والشقاوة والبقلاوة، جماله يا جماله. بصي طبعا انا مش عايزاها جامدة، دي كريمة بس هي واخدت نفس القوام بتاع الكريمة اهو. انا بس مخلياكي معايا عشان تشوفي. بصي هفضل اسيبها اهي لحد بقى ما تغلي غلوة حلوة كده، غلوة بسيطة. بتستخدميها بقى في المكرونة البشاميل، في الطبخ اللي انت بتعمليه بقى، اي حاجة، مكرونة بشاميل، ممكن رز بالقوانص لو حبيتي والله تحطي من فوق الوش كده. كريمة الطبخ احنا مش بنستغنى عنها، بنبقى عايزين نعملها على طول. موضوع ما يتكلفش 30 جنيه عملتي كمية كريمة. احنا بنروح نشتري ال100 ملي ب36 وب40 جنيه، او 125 ملي ب40 جنيه. طب وليه؟ بصي بدأت تجمد ازاي. شفتي انا مخلياكي معايا عشان تشوفي الجمدان بتاعها، بدأت تبقى حلوة ازاي، بقت كريمة. فاحنا بنروح نشتري اللي هو ال100 125 ملي بنشتريها ب30 جنيه او 35 جنيه. طب ما انا اهو اعتبر عملت يعني كمية حلوة، يعني ممكن تكون داخلة في النص كيلو. نص كيلو كريمة طبخ ب30 جنيه بس، واقل من 30 جنيه كمان. خلاص هي كده جمدت معايا. يعني بقى نشوف هنعمل ايه. هنا هي بصوا يا جماعه اهي، بص انا بوريكي قوامها، قوام كريمي جميل قوي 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 قوي، وريحتها جميله، وحاجه تكوني انت عاملاها في البيت. بصي تحفه بجد والله العظيم، يعني بجد نصيحه مني انا كنونه مبسوطه. انا كنونه يعني مبسوطه قوي وبتلسع قوي. فهنعمل ايه؟ هتجيبي اي برطمان عندك اهو، برطمان تكوني غسلاه كويس ومنشفاه من الميه كويس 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 جدا جدا جدا. ونبدا ان احنا نحط بقى الايه الخليط ده كله كده فين اهو في البرطمان. شايفه القوام؟ انا بس مخلياكي معايا برضو عشان تشوفي القوام اهو. وتحطيه تسيبيه يبرد وتحطيه في التلاجة لحد ما انتي تحبي تستعملي اهي خلاص اهي. بصي هنا عامله ازاي، والله ريحتها ممتازه. اعمليها في البيت. طبعا البرطمان دوت يعني ممكن يعمل النص كيلو، تمام؟ نص كيلو معاكي حلو جدا. نص كيلو يعني دي تعتبر مثلا يعني نص كيلو او ربع كيلو، لا دي نص كيلو عملت معاكي. وفي لسه باقي في الحله، يعني بصي الحله هي لسه في باقي حبه، بس هي عموما كده جميله جدا وريحتها حلوه قوي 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 قوي. فاعمليها يا رب تعجبك وتعمليها توفري على نفسك. لان طبعا احنا يعني اكيد بيجيلنا وقت بنبقى مش قادرين ان احنا نشتري كريمه الطبخ تبقى ازازه صغيره قد كده ولا برطمان صغنن قد كده ب30 35 جنيه. وعلى ايه؟ طب ما انتي بال30 واقل من 30 عملتي نص كيلو كريمه طبخ ممتازه ممتازه ممتازه. يا رب الوصفه تعجبك، اعمليها ويلا سلام عليكم. واعملي اللايك لو لسه ما اشتركتيش، هتلاقي تحت الفيديو ده لازم يعني الحاج صاحب البيت هو اللي بيقول لنا لازم نعمل كده، لازم تروجي عن قناتك. يعني تحت الفيديو في كلمه اشتراك، دوسي عليها واعملي لايك لو حبيتي وشرفتيني. ويلا سلام عليكم.